يعني سريعا كده عايز اقول لكم على اللاعبه دينا مشرف. النهارده خدت ذهبيه فردي تنس الطاوله في بطوله البحر المتوسط. لكن طبعا احنا سامعين مبروك يا دينا، يعني برافو عليكي انت وزملائك، وبتضيفوا لنا ذهبيات كتير. كنا متوقعين نفس الحكايه من اللاعب عمر عصر، اللي الحقيقه في لغط كتير وكبير داير حوالين الكلام اللي حصل من عمر عصر، وانه بيتقال انه اترحل وده سبب ان هو كان بيشتم البلد بألفاظ مسيئة. فعمر كتب على الفيسبوك النهارده: اتشرف بتمثيل مصر بلدي في اي وقت وكل مكان، واستشهد بالآية القرآنية فدعا ربه اني مغلوب فانتصر. طلب الدعاء لي ودعواتكم ليا يا رب يا عظيم. معايا عبر الهاتف كابتن هشام نصر، رئيس بعثة مصر في دورة ألعاب البحر المتوسط. أهلا وسهلا بحضرتك، ومبروك للأداء المميز العظيم للاعبينا والقفزة اللي حصلت في الدورة دي عن الدورة الماضية. الحمد لله، ده بمجهود اللعيبه والاداريين والمدربين والاتحادات القائمه على هذا الموضوع، وتحت اشراف اللجنه الاولمبيه المصريه. الحمد لله احنا النهارده وصلنا ل 38 ميداليه في الاجمالي، ما شاء الله. منهم 14 ذهب، اخرهم بنت نجم كره تنس الطاوله، والحمد لله حققت الذهب النهارده. ده النهارده اللي انا فاهمه كده، 14. طالما بنقول 14 يبقى في ثلاثه جداد النهارده، لان امبارح كنا 11. لا، الذهب النهارده واحده بس. امبارح كانوا 13. الذهب في برونز وفي فضه. تمام. النهارده في 4 ميداليات، واحده ذهب وواحده فضه واثنين برونز. هايل. طب لما يكون الاجمالي 14 ذهب الحمد لله، ده حاططنا في الترتيب الخامس، وربنا يسهل في الكام يوم الباقيين دول ان شاء الله. يعني لسه ان شاء الله. هل في توقع لمزيد من الميداليات الذهب، يعني انها تيجي في الايام الباقيه؟ احنا ما بنقولش ارقام الا بعد الفعل. لا تمام طبعا، بس هو اكيد كل يعني البعثات اللي بتروح للدورات اللي زي دي بيبقى عندها دراسه بتقول احنا رايحين نجيب كذا ميداليه، وبعد كده هو بيبقى توقع، لكن كل بطوله بيبقى ليها طبعا ظروفها، وكل مباراه بيبقى ليها حساباتها. ربنا يسهل ان شاء الله. لغايه دلوقتي ماشي كويس اعتقد، واحنا مفرحين الشعب المصري كله لغايه دلوقتي. الحمد لله. الحمد لله. كنا محتاجين ده والله في التوقيت ده بالذات يا كابتن هشام. ايوه مظبوط. الحمد لله ما زالت الرياضه الى حد ما بخير. ان شاء الله هنسعد الناس كمان شويه كمان ان شاء الله. طب كابتن هشام، انا شفت من شويه الفيديو بتاع كابتن عمر عصر وهو بيقول ان اللي حصل في المكان ان هو كان متعصب على نفسه بسبب الاصابه، وان هو ما كانش فيه اي اساءه لمصر ولا يمكن ان هو يسيء، وبيطلب يعني الناس انها تسامحه انه كان متعصب على نفسه. حقيقه الامر ايه؟ حضرتك انا بصفتي رئيس البعثه قعدت مع كل المسؤولين وكل اللي كانوا موجودين في الملعب اساسا، والمشرفين على اللعبه ثانيا، وخدنا القرار كمان من رئيس اتحاد تنس الطاوله. تمام. كل اللي كانوا موجودين في الملعب اجمعوا على ان هو تلفظ بالفاظ تسيء لمصر. وكان الغريب في الموضوع ان المباراه كانت لا تستدعي. هو اصلا كسب المباراه، فبين التنشن والضغط العصبي اللي موجود، هل لو هو عنده زي ما هو بيقول عنده اصابه او يعني عنده اصابه في ركبته، احتكاك ما بين الركبه والوتر، يوم شاتم او يغلط في مصر؟ هل اصابته بركبه دي تخليه يقول الكلام ده على مصر؟ الكلام قيل فعلا. الكلام قيل. وانا قعدت مع كل الناس فرد اللي كانوا موجودين في المباراه وشاهدين عيان، كلهم اجمعوا. وعلى فكره حضرتك هو اجتمع بالدكتور علاء مشرف واقر فعلا ان هو غلطان، ومش عايز اقول للاسف انه كرر نفس الكلام مع الدكتور علاء مشرف، وهو قال لي هذا شخصيا، قال لي انا سمعت الكلام بودني ان هو قال كده، وعادوا في التحقيق تاني معايا. هو جابه بصفه كده يعني ان تعالى نحقق معاك علشان نتاكد. طلع الكلام حصل منه واعاده تاني في وجود
الدكتور علاء. الدكتور علاء، لكن برضو شهاده حق اللي مكتوب على السوشيال ميديا ان هو تواصل مع اللعيب التركي قال له كذا وكذا. الكلام المكتوب على السوشيال ميديا ده الكلام ده غير صحيح. اذا الواقع عشان خاطر يعني هو الشاب اخطا، لكن عشان يبقى الخطا معروف هو ايه الخطا، ان هو تلفظ بالفاظ يعني ضد مصر، يعني على مصر، تلفظ على مصر، تلفظ على فكان مصر. القرار طبقا للواقعه. اي حاجه ممكن تحصل في اللعيب من عصبيه من نرفزه ليها حجمها، لكن يحصل حاجه على بلدنا، على بلد يعني الخيرنا كله منها، وهي اللي عملته وهي اللي كبرته. طب ما ده انا مستغرب ده يا فندم، بس يعني ايه دوافعه لده وهو الشاب كسبان؟ كان البطوله قبل كده، هو متقدم، هو المصنف الاول، هو بيلعب. هل في حاجه حصلت ادت بيه لحاله التهيج دي؟ اللي انا من استفساراتي بقى الو، الظاهر ان هو من شخصيته ان هو معلش عصبي معلش احنا الكلام بس فات، وقع مننا الجمله اللي فاتت. حضرتك بتقول من اتصالاتك عرفت ان هو عصبي. والموضوع تكرر معاه في كذا بطوله قبل كده، ودايما كان بيرجع ويعتذر ويعني يبدي. انا ما اعرفوش شخصيا يعني، لكن لما باجي يبقى في قرار بيتاخد لازم ارجع لكل الناس اللي كانوا واقعين واسمع، اللي كانوا قاعدين واسمع منهم الكلام بنفسي، وارجع لرئيس الاتحاد والمشرفين على اللعبه. هم كلهم اجمعوا ان هو في هذه المره اخطا خطا يعني لازم يعاقب عليه. فكان القرار ان لا، انت عملت كده علشان قلت كده على مصر، يبقى مصر بتستبعدك من البطوله دي. متشكرين، مش عايزينك تمثلها، يعني مصر مش عايزاك تمثلها. نعم. ولما بنرجع بنشوف بقى مع الاتحاد بتاعه ايه التفاصيل اللي هتحصل والاجراءات اللي هتتم. بس انا فهمت من كلامه على الفيسبوك ان هو عايش في المانيا مش في مصر، مش كده؟ هو محترف في المانيا عن طريق مين؟ هو مين اللي عمله يا فندم؟ مصر. صح ولا لا؟ تمام، اكيد. هو اي لعيب صناعه مصريه في الاول، وبيطلع بيتعرف في الانديه اللي بره. هو راح فرنسا وراح المانيا كمحترف عن طريق لا انا قصدي ان هو مش هيرجع لمصر في الفتره العاجله يعني. هو اعتقد عنده مشكله في دخول هو الجيش بتاعه قرب او يعني حان اعتقد في شهر 7، فعنده مشكله. هو كان بيطلب تاجيل الجيش بتاعه، فعشان يرجع مصر عنده مشكله في الجيش. طب هل في الحالات دي كابتن هشام، لاعب زي ده مهاراته عاليه كده وعنده طباع، عنده شيء شاذ في طباعه، هل بيعرض على طبيب نفسي؟ في طبيب نفسي تم وعرض وفي ناس متابعاه، واللعيب لما بيوصل للمستوى ده بياخد رعايه من كل الجنبات يعني، طبيه ونفسيه ومعنويه وماديه وكل حاجه. يعني احنا بنحاول نقف مع اللعيبه النجوم دي. معلش انا عايز اضرب لحضرتك مثلا، انا عندي هنا 14 ذهب. عندي ناس هم مش ذهب بقى، هم الماس ورفع الاثقال. صحيح. تواضع الدنيا، تواضع الدنيا. انا فخور ان انا يعني قعدت في وسط الناس دي واتكلمت معاهم. التواضع حاجه غير عاديه، وكلهم ذهب ما شاء الله. ليه انا بقى لما اوصل لمرحله ان انا هوصل للذهب او بقيت مصنف عالمي يحصل مني غلط قصاد البلد اللي هي عملتني؟ كلنا عملتنا مصر، من رئيس البعثه لرؤساء الاتحادات لرؤساء اي حاجه، عملتنا مصر. كلنا، مش انتوا بس، كلنا. يبقى يخلط لازم يعاقب. الاصوات بقى اللي بتطلع تقول تتعاطف معاه، لا ده ما قالش، لا ده ما عملش، لا انتوا ما كنتوش معانا. واحنا بنعرف نتعامل مع اللعيبه الكبار دول بطريقه كويسه الى ان يحدث الخطا. طب ما هو مصر اكبر منه، يبقى لازم يحصل تقويم على قدر الحدث. صحيح، نقف عند الحدث. عموما كابتن هشام، احنا منتظرينكم على نار ان شاء الله بمزيد من الذهب والفضه والبرونز وكل حاجه، ومنتظرينكم في مساء DMC. تيجوا من المطار بقى علينا ان شاء الله،
ربنا يسهل ان شاء الله. نبارك لكم، والناس كلها تبقى شايفاكم، والناس كلها تبارك لكم وتبقى فرحانه بيكم، خصوصا زي ما قلنا كده في التوقيت اللي احنا كان عندنا شك فيه في الرياضه المصريه، فاعدتوا الامل للشعب المصري. مبروك مره ثانيه. لا الحمد لله، ربنا يخليك. شكرا يا فندم. شكرا يا فندم، وتحياتنا للبعثه كلها. كابتن هشام نصر رئيس بعثه مصر بدوره العاب البحر المتوسط. يعني خساره يا عمر، خساره، خساره ان انت تبقى مش شايف. يعني في واحد بيبقى واقف في الشارع بيجر عربيه في الشارع وعشان خاطر مبلغ بسيط، وبيقول يا جمالك يا مصر، وبيقول خيرك مغرقني، ويعني ناس في مكانه اقل من اللي انت فيها بكتير قوي. يعني كائن مكان، راجع نفسك يا ابني، وحاول ان انت تعمل حاجة في نفسك ولتركيبتك عشان خاطر تبقى عارف الدنيا ماشية عاملة ازاي. يعني بالمناسبة كنا بنتكلم على نتيجة الدبلومات الفنية اللي طلعت، والحقيقة النتيجة فيها حاجة مشرفة. وكان في واحد من المتقدمين اللي طلع الأول، ده سنه 50 سنة. ده راجل يعني ما شاء الله عليه، مجتهد لنفسه أولا ولكل حاجة تانية، بحييه عليها. وأكيد هيبقى لينا كلام مهم حوالين الموضوع ده.